1. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم عاوتاني نشارك معكم اشنو خديت من تيمو على بركة الله. ما صبراتش الدرية، ما صبراتش أنها تنحلو، حلته هي. نشوف هنا ما بقى والو. أول حاجة يا بسم الله نشارك معكم هادو ديال البيض. بغيتو أشكال تاع البيض. شنو اخر باقي؟ وهادي هنايا خديت هادو، خديت بعدا هادو خواتم، كاين جوج، يعني واحد ديالي واحد ديال راجلي. ها هو هذا تاع راجلي شفتوا، وهذا ديالي. شفتوهم زوينين. خديت هادو منهم 3. شفتوهم هاد اللون وهاد اللون وهاد اللون. شفتوهم. خديت هذا gloss اللي كينفخ الفم، شفتو. شنو خديت؟ خديت عاوتاني هذه ديال التليفون تاع الماء، هذا هكا بحال ديال 24 ساعة، هو في الازرق ومن بعد كيبدا ياخذ لون اخر، كياخذ لون احمر. الديكور ديالو بعدا زوين. اوبس اللون ديالو ازرق، كيبدا ياخذ لون موف، من بعد كيولي احمر، ريحته زوينة. خديت هادو، هادي ما عرفتش شنو نقول لكم عليها. هادي لالا اسيدي، هادي بحال لصقه كيديروها باش كيهزوا بها الصدر، اللي باغي يلبس شي كسوه شي غوب ولا شي حاجة كتلصقيها باش كتهز الصدر. خديت عاوتاني هادو نعطي، هادو فيهم ريحه واعرة، هادو ديال الركابي اللي كيضرهم الركابي او الظهر او الكتف، شوفوا ريحتهم خطيرة زوينة واعرة عجبتني. كاين فيها عاوتاني هادي، خديت هذا، هادي ديال التليفون، تخدم بهادي البلوتوث، شفتيها كتحل من هنا هكا، هادي هكا باش كتوقف، وفيها هاد العصا هادي اللي كطوال، شفتوها هادي بحال هكا ياك، وفيها هادي كتحيد، هادي شفتوها باش كتحكموا فيها، هادي كتحيد باش كتحكموا فيها، كتلصق هنا. شنو خديت عاوتاني؟ خديت هادو 3 ديال النضاضر وهكا. شنو اخر؟ هادو ديال باش كيصايبوا الحجبان، نتوما فيهم شحال من هذا، شحال من حجم، شنو نقولوا ليهم هادو، شفتوهم، وكتلصقوا فيها هادي، هي كديروا لاستيك وكتلصقوا هنا هادي بحال هكا، بلاتي لصقها ونعاود نرجع. ها هي بحال هكا كتلصقيها وكديريها في وجهك، في الوجه، وكترسمي الحجبان كيف ما بغيتي. فيها بزاف ديال الرسومات ديال الحجبان، ها اللي بغيتي. تقريبا شحال فيها؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، فيها ثمانية. وهنا واقيلا هذا كيتخشى في الجناب هنا بحال هكا. كدير بحال هكا في حاله ما بغيتيش ديري هذا هكا، ما بغيتيش تبقاي شاده هذا، كديري هذا وكتلصقيه في راسك وكديري ترسمي الحجبان ديالك. شنو اخر؟ خديت هذا ميكروفون باش نبدا نسجل، كيجي بحال هكا. هذا ديال ال PC اللي كنتي باغا تسجلي في ال PC ياك. هذا كيلصق في التليفون، هذا جوج، يعني الا بغيتي جوج الناس يهضروا مثلا، كاين واحد وجوج، وكاين هذا. هذا اللي كيلصق في التليفون. كاين ديال هذا وكاين ديال الايفون. شفتوا هنا طبعا غيكون ال chargeur ديالو، شفتوا هذا ال chargeur ديالو شارجيو. جوج ميكروفون. شوفهم اشنو اخر خديت. ايوا خديت هذا حتى هو، هذا اللي فيه هذه ديال الكرش، كتجمع الكرش. تشوف الكحل فيه هذا وفيه الباج، خديت انا الكحل وصافي. هذا هو ال unboxing ديالنا تاع اليوم. هذا وريته لكم ديال التليفون تاع الماء باش تصوري في الماء، شفتوه زوين هذا. صافي هذا هو ال unboxing ديالنا تاع اليوم. نتمنى والثمن مناسب صراحة، تيمو دايرة اثمنه مناسبة باش ما نكذبوش على الله. خصوصا اللي كيبقى ياخذ من عندهم، كيديروا لهم كل مرة اما كيعطيكم جوج هدايا او ثلاثة على حسب، وكيبقاو يجمعوا لكم داك الكوبونات وداك الشيء فاش وكيبداو يعطيكم الاثمنه pourcentage، يعني كيعطيكم التخفيضات بزاف. هما فيهم عندهم التخفيضات بزاف بزاف الصراحة، باش كتاخذوا من عندهم بزاف، كيبقاو كيوليو عندكم كوبونات كيف ما قلت لكم، كيوليو عندكم التخفيضات كيوصلوا بعض المرات حتى 90%. يعني الحوايج اللي كيديروا 100 درهم ولا هذا تولي 10 دراهم على حسب كل مرة شحال كيديروا ديال التخفيضات، على حسب كديري هذاك العجلة ديال الحظ، وفاش كتوقفي على حسب اللي وقفت لك، هي 90 بعض المرات كتوقف في الصفر، يعني بعض المرات كتوقف في 100%. يعني كيكونوا تخفيضات كيعطيوك كيف ما قلت لكم ثلاثة الهدايا، جوج الهدايا. انا هنا ما كانش عندي، لا هذا كنت درت بواحد التليفون اخر، يعني ما عمرني ما طلبت منه، فما كانوش عندي بزاف، ولكن كانوا تخفيضات شوية. هي بالنسبة الصراحة بالنسبة للاثمنه هادشي كامل تقريبا 150 درهم اماراتيه، هادشي كله اللي شفتو 150 درهم اماراتيه الصراحة. هنا كيسالي ال unboxing ديالنا ديال اليوم، وهنا كيسالي الفيديو كذلك. نتمنى ان شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. كيف العادة ما تنسونيش من اللايكات ومن التعليق ديالكم المحفزه. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في رعاية الله وحفظه. الى اللقاء، الى فيديو اخر. سلامه.